إذا من بعد ما كملنا الدرس ديال التعداد، دونك شفنا بزاف ديال الحوايج في الدرس ديال التعداد، دونك ساليناه. من بعد دونك غنشوفو دابا نشوفو دي زيكزيرسيس، قلنا نشوفو التمارين بالحل ديالها. إذا شنو غنديرو في كل غنديرو فيديو فيها جوج ديال لي زينونسي ديال لي زيكزيرسيس، يعني النص ديال التمرين غنكتبو التمرين الأسئلة في السبورة، جوج ديال التمارين، وفي لا فيديو اللي من بعدا الحل ديال هاد جوج تمارين غيتم عاوتاني تا هو. دونك غادي نحاولو نحلو دوك جوج تمارين، ومنين نساليهم نديرو جوج تمرينات اخرين نصوبوهم جوج تمرينات حتى نساليو دونك التمارين ديالنا ديال التعداد. اذا نبداو بليكزيرسيس 1. دونك حاولوا دونك درت لينونسي هو الاول فيديو بوحدو باش اللي يشوف لا فيديو يحاول ينجز بعدا التمرين، ومن بعد غيشوف لا سوليسيون اللي غنديرو من بعد لا فيديو مباشره. اذا ليكزيرسيس نيميرو 1 شنو كيقول لي في التعداد؟ كيقول لي اون ديسبو. دونك غنشوفو بالفرنسيه، دونك لي زيكزيرسيس نشوفو بالفرنسي، وبيان سور غنهضروا بالعربيه، ولكن النص ديال التمرين هذا نحاولوا الماكسيموم نهضروا بالفرنسيه في الحصه ديال التمارين. دونك نبداو بليكزيرسيس نيميرو 1. دونك اكزيرسيس 1 دونك نقرا بالفرنسي ومن بعد غادي نترجمو بالعربيه. دونك اون ديسبوز دو 10 hommes, donc 10 hommes et de 6 femmes pour lesquels on choisit 3 personnes pour occuper la place de directeur, secrétaire et enfin rédacteur. Donc بالفرنسي بالعربية شنو كتعني؟ كتعني لدينا اون ديسبوز، هي بحال لدينا، دونك لدينا 10 رجال ياك و6 نساء. من بين هاد 10 ديال الرجال و6 ديال لي فام ديال النساء بغينا نختاروا 3 باش نحطوهم في هاد البلايص هادو. واحد غيدير لنا مدير، واحد سكرتير، وواحد ريداكتور. مفهوم هاد القضيه هادي؟ اذا واحد سكرتير، واحد ديريكتور، واحد سكرتير، واحد سكرتير، واحد ريداكتور. مفهوم هاد القضيه هادي؟ اذا مفهوم التمرين، اذا مفهوم النص ديال السؤال. اذا اولا dénombrer l'ensemble de tous les résultats possibles. مفهوم هاد الجمله؟ يعني دينومبغي هي يعطي العدد ديال جميع النتائج الممكنه ديال هاد التجربه هذه. دونك شنو هي التجربه؟ التجربه هي نختار 3 ديال الناس من بين مجموعه فيها 10 ديال الرجال و6 ديال النساء، باش كل واحد يدير واحد البلاصه، واحد يدير مدير، واحد سكرتير، واحد ريداكتور. اذا مفهوم هاد القضيه هذه؟ دونك السؤال الاول dénombrer l'ensemble de tous les résultats possibles، معناتها احسب عدد جميع النتائج الممكنه لهذه التجربه هذه. دونك هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني بالفرنسيه حتى هو نقولوا بالفرنسي. دونك السؤال الثاني شنو هو غادي يكون؟ دونك اسمحوا لي واحد الدقيقه. دونك لا دوزيام كيسيون شنو هي؟ La deuxième question. La deuxième question هي dénombrer. Donc la question هي دونك راه ساهل السؤال اللي شفناه باللغه الفرنسيه راه ساهل. دونك دوزيامون دونك السؤال الثاني شنو كيقول السؤال الثاني؟ دونك السؤال الثاني ها هو هنا. دونك لا دوزيام كيسيون السؤال الثاني dénombrer combien y a-t-il. Donc dénombrer combien y a-t-il de résultats possibles dans le cas. Donc dans les cas هادو اللي غادي نشيرو لهم هنا. Donc le cas A, donc A, on veut exactement 3 hommes
qui occupent les trois postes. Donc هذا هو لو كان الأول اللي بغينا نحسبوا عدد النتائج الممكنة ليه. إذا نفهموا هاد القضية هادي. إذا بوجيتا شنو هي؟ on veut exactement 3 hommes ماذا qui occupent les 3 postes. مفهومة؟ دونك شنو هو عدد ديال النتائج الممكنة لهذا ليفينمون لهذا الحدث ولا لهذا التجربة هذه. من بعد بي dans le cas B la directrice soit une femme. شنو هو العدد الممكن ديال التجارب اللي غتكون فيهم لا ديريكتريس est une femme. مفهومة هاد القضية هادي. السؤال سي دونك نشوفو دونك السؤال بين نشوفوه مزيان. La directrice soit une femme. Donc petit c, au moins 2 hommes sont parmi ceux qui occupent les 3 postes. Donc فهمة دونك تحاول تحسب. دونك نحاولوا نشوفوها بالعربية. هاد الأسئلة نشوفوهم باللغة العربية. دونك السؤال الأول كيقول لي دينومبغي لونسومبل دو تو لي كاب بوسيبل. شنو معناتها حسب لنا أو حسب عدد النتائج الممكنة ديال هاد التجربة هادي. مفهومة؟ والتجربة قلنا شنو هي اختيار ديال 3 ديال لي بيرسون ديال الاشخاص من بين واحد المجموعه فيها 10 ديال الرجال و6 ديال النساء. مفهوم هذه القضيه باش يصوبوا لنا ماذا يصوبوا لنا واحد اللجنه فيها ماذا فيها دونك مدير وسكرتير وريداكتور. اذا مفهوم هذه القضيه يعني. اذا هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني دينومبري كومبيان ياتيل دو résultats possibles dans les cas suivants. معناتها حسب عدد النتائج ديال التجارب التاليه ديال التجارب اللي كتكون فيها هذه المساله هاد المسائل هذه اللي غنعطيو هاد الحالات. دونك على حسب هاد الحالات. دونك الحاله الاولى on veut exactement 3 hommes parmi ceux qui occupent les 3 postes. شنو معناتها اعطي عدد ديال النتائج الممكنه اللي غادي يكون فيهم ماذا غيكون فيهم بالضبط 3 ديال الرجال اللي اختاريناهم من بين الاشخاص اللي غادي ياخذوا داك 3 ديال البلايص. مفهوم هاد القضيه هادي. هذا هو السؤال ا. السؤال بي لا ديريكتريس سوا اون فام. دونك شنو معناتها هاد القضيه هادي؟ معناتها ان حسب عدد النتائج الممكنه اللي غتكون فيهم ماذا غتكون فيهم دائما المديره امراه. مفهوم هاد القضيه هادي. اذا هذا هو المعنى ديالها. من بعد la question C, au moins 2 hommes sont parmi ceux qui occupent les 3 postes. شنو معناتها هاد الجملة هادي؟ بالعربية معناتها ولا بالدارجة معناتها احسب عدد النتائج الممكنة اللي غيكون فيهم على الأقل 2 ديال الرجال تم الاختيار ديالهم باش ياخدوا دوك 3 ديال لي بوست. باش ياخدوا 2 بوست بيان سور 2 ديال لي بوست parmi دوك لي 3 اللي بروبوزي. إذا مفهوم هذه القضية. دونك هذا هو التمرين الأول. Donc on dispose de 10 hommes et 6 femmes parmi lesquels on choisit 3 personnes pour occuper la place directeur, secrétaire et rédacteur. مفهومة؟ دونك هنا الترتيب ياك. دونك أولا dénombrer l'ensemble de tous les résultats possibles. السؤال الثاني dénombrer combien y a-t-il de résultats possibles dans هاد لي كا هادو. Petit a, le cas الأول, on veut exactement 3 hommes qui occupent les 3 postes. السؤال B, شنو كيقول السؤال B؟ Donc السؤال B كيقول la directrice soit une femme, c'est au moins 2 hommes sont parmi ceux qui occupent les 3 postes. Donc 2 postes parmi les 3. مفهوم هاد القضية هادي؟ إذا هذا هو l'exercice numéro 1. مفهوم؟ بالنسبة لl'exercice numéro 2 ها هو شنو كيقول لي؟ كيقول لي سوا دونك سوا E, A et B des ensembles tels que A اتحاد B كتساوي E. إذا مفهوم هاد المسألة هادي. إذا on suppose que دونك لنفرض أن on suppose que كاردينال دو E يعني عدد مجموعة العناصر ديال E كتساوي 20. كاردينال ديال A زول منها B هي كاردينال ديال B على 3 والكاردينال دو ا دلتا بي كتساوي 8. دونك هادو هو المعطيات. اذا ندوز للاسئله ديالي. السؤال الاول كالكولي كاردينال ديال ا زول منها بي
من بعد كاردينال دو بي. السؤال الثاني اون ديدويغ، يعني استنتج من هاد لو كالكول هذا الاول كاردينال دو بي زول منها ا، كاردينال دو ا. وفي السؤال الثالث كالكولي كاردينال دو ا تقاطع بي. اذا مفهوم هذا التمرينات هادو؟ إذن بالعربية نعتبر أو أ ب مجموعات بحيث أ اتحاد ب كتساوي أو. نفرض أن كاردينال ديال أو كتساوي 20، كاردينال ديال أ زول منها ب، كاردينال دو بي سور 3، كاردينال دو أ دلتا بي هي 8. أحسب كاردينال دو أ زول منها ب وكاردينال بي. استنتج كاردينال بي زول منها أ والكاردينال دو أ. ثالثا أحسب كاردينال دو أ تقاطع بي. دونك هذا هو النص ديال جوج ديال التمارين. دونك لا فيديو اللي مور هذه مباشرة غنبداو بلا سوليسيون ديال لو بروميي اكزرسيس. اذا كنتمنى تكون يكونوا هاد لي دو زيكزارسيس مفهومين، ويعني ومن الاحسن ان الانسان انني نفكر في التمارين شويه قبل ما ندوز نشوف لا سوليسيون اللي غنشوفوا من بعد هاد لا فيديو هذه ان شاء الله. وشكرا.